السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم في مطبخ جنى راح نديرو نيجرو بحلة جديدة بطبقة واحدة. بالنسبة للمقادير عندنا 250 غرام مارغرين، كاس سكر ناعم ما يعادل 125 غرام، 3 بيضات، 2 مغارف كبار كاكاو أسود. نخفق المكونات. لما يصبح القوام كريمي راح نبدأ نضيف الفرينة، كاس مايزينا وكيس خميرة كيميائية. نبسط العجينة، تكون خشينة ما تكونش رقيقة. نطبع دوائر، حنحطها في الفرن على درجة حرارة 180 درجة. لما تطيب الحلوى نتاعي حنغمسها في الشوكولا ذايبة، نضيف لها حبيبات ذهبية. نطبع بعجينة السكر شكل ورقة. حنضيف له ملمع ذهبي، قطع شرائح ونشكل وريدات صغار. راح نلصقهم فوق الشوكولا. هكذا الحلوى نتاعي وجدت. ان شاء الله تنال اعجابكم. لا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس للمزيد من الوصفات. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.